السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا بخير. فيديو جديد ان شاء الله يعجبكم وينال استحسانكم. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. ربنا يا رب يحسن ما بين ايدينا وايديكم ويصلح حالنا وحالكم ويرزقنا كده واياكم الرزق الحلال الطيب المبارك، اللهم امين. آه معذرة ما نزلتش فيديو امبارح. الفيديو ده عايزه اقول لكم انه متصور امبارح جزء والنهارده جزء، وان شاء الله ربنا ييسر الحال. انا حكيت لكم كل اللي حصل، دعواتكم كده بالتيسير وصلاح الامور يا رب لينا وليكم. ربنا يا رب يرزقنا واياكم كده الرزق الحلال الطيب المبارك. ان شاء الله. يعني انا والله على قد ما بقدر بحاول ان انا ابقى منتظمه معاكم وكل يوم فيديو. تعالوا نقول بسم الله ونشوف الفيديو بتاعنا ونشوف الحاجات الحلوه اللي نورت عندنا النهارده. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. بصوا انا جايه اصلا هما تحت القفص وحشني والله. عايزه اقول لكم انا ما شفتهمش امبارح، والله امبارح طول اليوم من التعب ما طلعتش. انا ببقى اطلع مره والعيال يطلعوا مره، ف امبارح ما طلعت لهمش خالص ولا اول كمان. انا بقالي يومين ما شفتهمش، عشان كده هما وحشني، وعشان كده بسم الله ما شاء الله عايزين اكل. شايفاهم متغيرين ما شاء الله، اللهم بارك، كبرانين. ربنا يبارك لينا وعليكم ويرزقنا واياكم كده الرزق الحلال الطيب المبارك. بقالي يومين ما طلعتش للطيور. الحمد لله، كنت تعبانه شويه يعني، الحمد لله دلوقتي احسن. عايزه اقول لكم امبارح انا اصلا مشكلتي ان انا عندي رقاء مستمر، حتى مهما باكل برجع اتقيأ، فما بستفادش من الطعام اللي انا باكله. كمان ما فيش شهية للاكل، فالسكر في الدم نازل خالص. عايزه اقول لكم امبارح انا جيت كنت تعبانه والدوخه ماسكاني ومش قادره، حسيت ان انا قمت راقده، حسيت ان انا زي ما اكون اغمى عليا. بعدين قمت مش قادره اخد نفسي وجسمي كله ميه ومش قادره اتكلم. بعدين قمت قايله يا يوسف ندهت عليه، وعلى ما استوعبت بس الموضوع جاب لي شويه ميه شويه ومش قادره خالص. انا راقده على السرير وحاسه ان انا روحي بتروح مني. ف في الاخر قلت يا يوسف هات لي كوبايه ميه بسكر. الحمد لله كنت بعطس، لما خدت الميه بسكر الحمد لله ابتديت ان انا اعرف افتح عيني بمعنى اصح. ان هم اجيب لهم شويه اكل بس الاول عشان ما يطلعوش في الشمس كده وما ياكلوش. والحمد لله على كل حال. ربنا يصلح حالنا وحالكم يا رب، ويصلح حال المسلمين كلهم يا رب، اللهم امين. وبعدين امبارح كان عندنا ولاد اخويا كانوا قايلين معايا اتنين، يعني ايه، هما سنهم قريب من سن عمرو. فعارفين بقى طول النهار الكبير اسمه طارق يتخانق في يونس اخوه، ويونس يتخانق في عمرو. المشكله بقى مش في كده، انا كنت كويسه وفايقه وكل حاجه، حتى كنت جيت من كام يوم كده اجيب بس شويه اكل البطه ده عشان حرام وارجع اكمل لكم. بسم الله ما شاء الله. عايزه اقول لكم كلهم وحشين، كلهم وحشين، كلهم وحشين. هنخش نطمن على كله دلوقتي. في اكل كتير متشعطر على الارض بس الحمام بياكل. عايزه اقول لكم البطه المسكوفي اللي نايمه هنا، مش التركي، المسكوفي اللي هي السمر نايمه هنا، كانت بره دلوقتي ودخلت. بس مفيش اكل برضو عندهم، هحط لهم شويه اكل. بسم الله ما شاء الله. حتى الفراخ البلدي تحس ان هم كبرانين كده، اللهم بارك. اللهم بارك. دول ما بحسش ان هم كبرانين خالص. يلا ربنا يا رب يحسن ما بين ايدينا وايديكم. بصوا اللي محشور ده، احنا هنخرج بره ونيجي تاني وعين اكل كتير. عايزه اقول لكم اللهم بارك، حماتي ذبحت الفراخ بتاعتها
اللي هي عمر بتاعتي البيضة، راحتهم امبارح. هي نوع الكتكوت كويس، وده على كده ان هي جايبه معايا. هما الفراخ ما كملوش 40 يوم اصلا، يعني مثلا 35 يوم، وده راحتهم ما شاء الله. انا ما شفتهمش، بس هي قالت لي هما كويسين. آه حتى لما بقول لكم من كام يوم كان ماما جايبه لي فرخه، لقت حد عنده فراخ بيتي حلوه، الفراخ كبيره، كانت 3.5. هي مش بيتي، هو الراجل اللي جنبها، بس هو بيربي في بيته يعني، فبيبقى عامل مزرعه. في نفس الوقت الراجل فاتح محل فراخ يعني بيبيعه كده، بينضفوا كده. فلقت الفراخ 3.5 واربعات وكده، فجابت لي فرخه، اشتريت لي فرخه. قلت لهم كنت قايله لها ما تلاقي اوزان كبيره بيقولي لي. جابت لي واحده 3 كيلو ونص، فمسكتها ما شاء الله اللهم بارك. من كام يوم قمت خلياها احط لهم بس اكل، قمت خلياها. ولما خليتها ايه، عملتها فرمتها ثواني، جبتهم هنا هم كلهم. بسم الله. لا بس هم مش مطولين معايا، بصوا اهو فرع على طول وانا واقفه. وعايزه اقول لكم انا بس لما رحت قفلت الباب كان واحد كمان فرع اهو. هم مش مطولين معايا هنا، انا هاخدهم ادخلهم جوه عند البط بقى وهم ونصيبهم. اللهم صل على النبي عليه الصلاه والسلام. مسكت بقى الفرخه خليتها وفرمتها، واللهم بارك يعني. خليناها كلها. قعدنا بقى انا والعيال كده تحت المروحه، فرشنا فرشه وخليناها. كان عندي فول صويا، قعدت ايه حطيت لها فول صويا وبصلتين كده، وبهرتها ببهارات، وعملتها همبرجر. بعد ما عملنا العجينه شكلناها والحمد لله. فجينا امبارح بقى من الولاد هنا، الولاد كلهم بيحبوا الهمبرجر، فقمت عاملاه. وقلت خلاص بقى ده انا مفيش اكل، اعمل لهم دونتس. عملت الدونتس وعينكم ما تشوف الا النور. حصل بقى اللي حكيت لكم عليه. تعالوا نحط للبط شويه اكل ونرجع نكمل. بس انا يوم الخميس بقى كنت عند والدتي، كانوا ولاد عمي من القاهره، بنت عمي والدتها كانوا جايين يبصوا على مرات اخويا. طبعا ماما مسكت فيهم، اللهم بارك، هم جعانين يا حبايبي، بصوا جعانين ازاي. فمسكت فيهم الغدا وكده، فما قالت لي ان هم جايين، فانا قلت لها خلاص انا هاجي ايه اقيل معاكم، هبقى اروح ابص شويه وامشي. ويومها بقى خدت الولاد معايا بس. فامبارح حتى والله بجد الدونتس انا عملت جزء صغير كده لان انا عشمت الولاد، فمش هينفع ان انا ما اعمل لهمش، والباقي قمت حطاه في الفريزر عجينه. بس الحمد لله النهارده بقى احسن والله. حتى كنت عماله الحال على محمد يطلع، وقلت ابقى اطلع لهم انا العصر، بعدين مش راضي من هنا لهنا ايه. ما شاء الله اللهم بارك. قلت طالعه انا بقى، قلت اطلع اطمن، ده انا بقالي ايه يومين ما طلعت لهمش. بس كده. كمان بقى المفاجاه اللي احنا عملناها اللي هو الفيديو بقى، رحت بقى جبت يوم ايه، يوم الخميس. يوم الخميس رحت جبت بط. البط بقى ما شاء الله اللهم بارك، بط مصطفي. هسيب لكم بقى المقطع بتاعه. احنا بصينا بصه سريعه كده، هنكمل بس جوه. ودول بقى انا ايه هحطها لهم جوه كده عشان بقيه الطيور وهم ياكلوا يخرجوا يشربوا. بس ما شاء الله اللهم بارك الدكوره بجد اليومين دول حاسه ان هي فرقت فيهم، حاسه ان هم ما شاء الله اللهم بارك كبرانين بجد. ربنا يحسن ما بين ايدينا وايديكم ويصلح حالنا وحالكم يا رب، اللهم امين. كده ادي 2 3، والرابع اللي راقد ده هناك ذكر برضو. يلا انا حاطط لكم اكلكم، يلا تعالوا نخش جوه. بصوا انا ملحقتش اقعد بره، انا ملحقتش، دول عفاريت، دول مش نافعين هنا في الصندوق خالص. انا هشيلهم واحطهم جوه هنا ونبقى نتوصى بهم بالاكل شويه وخلاص. هما كده كده اصلا فراخ البلدي ما شاء الله عليها ما بتتوصاش، يعني هما هينقوا عليها، انما انا لازم ابعدهم عن دول بقى عشان يهموا شويه. الكتكوت اللي هناك ده شكله كده بيودع، مش مهم. ربنا يحسن ما بين ايدينا وايديكم ويصلح حالنا وحالكم. وبعدين دول عايزين بقى سقوة شيء كده،
سوت شيح نطهر الدنيا معاهم كده، الله المستعان. بسم الله. والحلوين اللي فوق دول عايزين يتجابوا اهم، عايزين يتجابوا بقى كده ما شاء الله، اللهم بارك كده، كفايه عليهم. شوف كده اخدهم النهارده ولا يوسف مش معايا عشان يجيب. تعالى كمان البطايه دي طلعت واحده انا وريتها لكم، بس انا مصوره الفيديو امبارح اول يوم، مصورتش يوم ما جبتهم فمصوراهم بقى امبارح. هسيب لكم المقطع بعد ما اخلص. تعالوا دي نشوفها. بسم الله. بصوا ساعة ما شد تقوم هي خايفة وتقوم هي راجعة ورا. البطين اهم، بس انا مش عارفة ظروفهم ايه، هبص عليهم كده مش عارفة. هي واحدة حاساها بايظة والتانية حاساها بايظة برضه. على العموم انا هسيبها دلوقتي، مش مستعجلة عليها، يومين كده واقومها. بصوا دي بقى منفخيش، دي نايمة على البيض بقى بس لسه قدامه شوية. بس نبص بصة كده برضو شوفوا موجود ولا ظروفه ايه. مغطياه. طب نام. هم اصلا مش عارفة 6 بيضات ولا ايه. دي الارانب. عارفين انا مش عايزة اقومها. الذكر البغال ده انا قايله لكم ان انا همشيه، لان انا حاسه ان هو مأثر على الخصوبة. وبعدين الذكر برضو التاني ده النهارده ان شاء الله في وجبة العصر هعمل لهم شيح، وبكره برضو شيح، هعمل لكله شيح. الذكر بقى بتاعنا التركي اللي احنا كده شغالين بيه. بصوا البغال اصلا يا جماعه عقيم يعني ما فيهوش بذره. لا مهما يكسر هتلاقوا البيض طالع فاضي. بصوا بقى اهو بيبهدل الدنيا، ويقال والله اعلم ان المصري منه في بذره، الله اعلم. عايزه اقول لكم بقى الذكر التركي عايزه ابلعه فصين توم وحبيتين فلفل اسمر عشان هو لسه عمره صغير، ونظبط موضوع الخصوبه بقى معانا. ما شاء الله اللهم بارك. ربنا يا رب يبارك لينا وليكم ويرزقنا واياكم كده الرزق الحلال الطيب المبارك. طبعا هي اصلا مع الاتنين مطلعين عينيه. احنا البطايه دي هنسيبها لغايه بكره كده بس كبرها معايا، وان شاء الله اقوم مدخلها بقى. المكان هنا برضو حاسه ان هو عايز يتنضف شويه، هننضف الدنيا. العيال شكلهم موقعين السقايه هنا لان دول ما بيغرقوش الدنيا كده، مش هحط لهم اكل ولا احط لهم حاجه. والمكان اللي هنا ده مش نافع للبطه انها تبيض فيه برضو، بس انا هنضف الدنيا وبعدين هبقى احط لها بقى. ممكن نطلع ننضف العصر كده ان شاء الله، نكون في الطراوه. ننضف ونرش شويه جير وناخد دول ندخلهم جوه، نوسع لهم مكان كده عشان بطبوطات الصغننين كام يوم كده ان شاء الله، ونقول لهم ايه مع السلامه. الفراخ دي بقى انا هعتبرها كلها ساسو، يعني هم الساسو ما شاء الله كويسين احسن من الفراخ البيضه. هيتاخروا بقى معايا شويه مش اشكال، هما كده كده برضو ما سحبوش علف، يعني ما كلوش العلف بتاعهم. هي اللي هقدر معايا الكتكوت اللي هناك ده شكله بيودع. هنعمل سقوط شيح بقى ان شاء الله كله 3 ايام. اللي هقدر معايا بقى اللي مات. وفي الاول في الاخر اللي نصيب في حاجه بياخدها، وربنا يا رب يوسع رزقنا ورزقكم ويصلح حالنا وحالكم ويرزقنا واياكم الرزق الحلال الطيب المبارك. تعالوا بقى اوريكم البطوطات اللي انا جبتها، العسولات الامارات دول. بص مش نافعين هنا خالص، عسولات الامورات. وتشوفوا ال3 بطاطا اللي البطه طلعتهم، فيهم واحده ما شاء الله شبه اللي جايين بالظبط. يلا نكمل الفيديو بقى من عند البط. ودول البطاطين اللي طلعوا اهم،
واحده اللي هي المنقرشه دي اللي طالعه الاولى، ودي التانية. حطيت لهم ميه، والعلف كان عندي علف 21، فبليته لهم كده. وتاني يوم بقى جه الامارات الحلوات، وبسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. بصوا بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. زي ما وعدتكم بقى الفيديو اللي فات ان الفيديو الجاي هيكون فيه مفاجاه. الصراحه والنيه لله خالصه، انا ما كنتش هجيب بط، كنت رايحه اجيب فراخ جمازي وما لقيتش. اتصلت اول يوم، اتصلت على الساعه كانت الساعه حوالي 12 وشويه كده، قالوا لي لا ده خلصت. طب بكره يا جماعه، قالوا لي بكره احتمال مش هتيجي، ولو جت هنحجز لك مفيش مشكله. طب البط اسعاره، طب عندكم بط بغال؟ قالوا خلص. طب عندكم بط فرنساوي؟ انا حكيت لكم الكلام ده صح في الفيديو. المهم انا هنا حجزت بقى ايه بكره، قلت اجيب بط مسكوفي. جبت بقى البط القمر ده، بصوا دول كلهم مسكوفي. بصوا يا اخواتي، مسكوفي ده عسل يا اخواتي. عايزه اقول لكم هما دلوقتي ايه واكلين ومبلولين شويه. بصوا ده هيبقى ذكر، هما اغلبيتهم ذكوره اصلا، دي هتبقى انتاي. وانا بقيت انقي ايه الفاير، دول بتوعنا بقى الرصاصي اهو. هما نفس العمر، لان البط احنا بنشتريه يبقى طالع قبلها بيوم برضه. حتى ثواني بس يا حتى لما بنجيبه بنحضنه على طول نبتدي ناكل. بصوا بقى انا حطيت لهم عليه 21%، ودي ميه اهي قربت تخلص. هما كده كده انا هبيته. بس المفاجاه بتاعت النهارده بقى، البطه طلعت لي بطايه بس مش رصاصي. بصوا تعالوا اوريها لكم. هو البتاع ده انا هلمهم فيه اهي. بطايه ما شاء الله اللهم بارك مسكوفي، حجمها على فكره حلو ما شاء الله. يعني انا حطيتها هنا، العيال اصلا ساعه ما جابوها لان يوسف اللي طلع حطها هنا. بس بصوا بطه ازاي، عشان دي لسه طالعه النهارده، بكره بقى بتلاقيها ايه قامت ووقفت. هي ما شاء الله هتبقى ذكر دي على فكره، يعني بصوا هتبقى ذكر. بحب انا الالوان دي قوي برضه. المهم احنا هنمسكهم، هما دلوقتي كلوا وشربوا زي ما انتم شايفين مبهدلين الدنيا. فالتبني ده انا لما بلاقيه اتبهدل بغيره. على فكره موضوع الكوبايات ده حلو قوي. انا الكوبايات اللي حطاها لهم دي كوبايات قهوه صغيره كده زي ما انتم شايفين. الكوبايه فتحتها صغيره من فوق وحجمها صغير، هي فنجان قهوه. وبرضه مبهدلين الدنيا على فكره، دول احسن من السقايات كمان. السقاية بيبهدلوا نفسهم ويبلوا نفسهم قوي زي ما كنتوا بتشوفوا معايا. المهم انا حطيتهم هنا كلوا وشربوا، وهبتدي ان انا ابيتهم هنا. اعمل لك سندوتش الاول يا عمرو. مع الصغيرة مع الصغيرة حتى مع الصغيرة كده احنا عارفينها، وهي الصغيرة اصلا مش تاكل النهارده، هتاكل بكره. انت هتغير لهم المكان ايه بالراحه يا عمرو. احطها اهو استنى، حط يا يونس. يا استنى سيبه يحط واحده. حط يلا يا عمور شاطر. يلا الغطا بتاعهم بقى عشان نغطيه. انت عمته خدي واحد اهو جنبي اهو. هتغير لهم المكان كده، هتشيل لهم ده هشيله ونضفه، ولما نيجي نحطهم تاني بقى عشان ايه الميه بتتقلب وبيبلبلوا الدنيا. بعدين هما دلوقتي احنا شلناهم وحطينا عليهم، هيدفوا بقى بس كده. حتى هما بيبتدوا يستقنوا كده. والله ما شاء الله شكلهم حلو. على فكره البطه الوحيده اللي كانت بيضه هناك دي، هما كانوا هناك بالظبط 15 بطه. انا خدت 10 وسبت ايه، خدت 10 وسبت 5. وطبعا انتوا عارفين يعني ما شاء الله اللهم بارك، انا نقيتهم وجايين كويسين. البطايه الصغيره هعمل لك سندوتش اهو. البطايه الصغيره بقى هتتدفى في وسطهم، وكده كده احنا هنسيبهم بقى دلوقتي نغطيهم.